والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. كما أرحب بالسلام السادة السيد رئيس مجلس البلدية السيد زويل أحمد، أرحب بالضيوف الكرام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فإنني أمسي باسمي وباسم جميع زملائي في جمعية سيدي مبارك الثقافية أشكركم أولا على تلبية الدعوة، وأعتبر ذلك دعما منكم لجمعيتنا الناشئة، وأثمن حضوركم الذي هو شرف لنا وتعبير عن الشعور بالمسؤولية الجماعية نحو الوطن والمواطن والحركة الثقافية التي نسعى كلنا للنهوض بها وتحريك عجلتها إلى الأمام. لذلك فإني أرحب بجميع الحاضرين وأجدد الشكر وأتمنى للجميع وامتناني للجميع. أرحب بكم أيها السادة في رحاب هذا الملتقى الذي أردنا له هذه السنة أن يجمع بين التراث والعلم، حيث سيقام في المساء التجمع السنوي المعهود به فيه من تلاوة وأذكار وقراءات شعرية وتزاور، والدعوة فيه عامة للجميع. أما هذه الجلسة صباحية فقد أحببنا أن تكون علمية تجمع بين الدين والوطن والتاريخ والثقافة. لذلك رأت الجمعية العلمية للملتقى أن يكون عنوانها أخلاقيات المجتمع الإسلامي كقيمة المصلحة والتسامح، وذلك لأن الملتقى تزامن مع الذكرى القائمة علينا هي اليوم الوطني للهجرة، وكذا الذكرى العاشرة للمصالح الوطنية التي مرت بنا منذ أيام، والتي أعطى فيها الشعب الجزائري تحت قيادة الرشيد الرئيس درسا رائعا في التسامح والتصالح مع الذات ومع الأخير تماما، كما أعطى العام قبل عقود من الزمن درسا في البطولة الوطنية والحرية. ولذلك يجدر بنا اليوم أن نقف مطولا عند أبعاد المصالحة كما وقفنا بالأمس عند دلالات الثورة والجهاد والحرية، باعتبار المصالحة والتسامح كاطمئنان الأمن والاستقرار الذين يعادان المحرك الذي يدفع قاطر الحياة في جميع مجالاتها إلى الأمام. وهذا ما سيتناوله السادة الأساتذة في مداخلتهم. لذلك فإني ومن غير إطالة أعلن عن افتتاح أشغال الملتقى وافسح المجال المنشط من أجل تقديم برنامج الملتقى، بعد أن نجدد شكر لجميع الحاضرين وأتمنى لهم استماعا طيبا والتوفيق للجميع. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذن شكرا لسيد الدكتور رئيس جمعية سيدي لمبارك الثقافية على هذه الكلمة، وأشكره على إعطائنا الإشارة للانطلاق ببرنامج وفعاليات هذا الملتقى. نتلو عليكم البرنامج الذي هو كالتالي: هناك محاضرة تناقش البعد الوطني والسياسي للمصالحة والتسامح يقدمها الدكتور مشري الناصر، ثم محاضرة التي تناقش البعد الديني للمصالحة والتسامح أيضا يقدمها الأستاذ محمد حافظ، أيضا البعد الاجتماعي يقدمها الأستاذ طيباوي محمد صالح، ومحاضرة رابعة الاقتصادي يقدمها الدكتور مايو عبد الله، وأيضا محاضرة تناقش البعد الإنساني للمصالحة والتسامح يقدمها الأستاذ عويسات معمر، وبالأخير كلمة الإنسان. هناك ومضات شعرية بين هذه المداخلات. بدون إطالة نشرع في أول مداخلة والتي تناقش البعد الوطني والسياسي للمصالحة والتسامح يقدمها الدكتور مشري الناصر، فليتفضل مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله، وبعد. أيها السادة الحضور، الشيوخ الأجلاء، الأساتذة الأفاضل، السيد رئيس المجلس الشعبي البلدي، كل الحاضرين من الشباب والشيوخ والأساتذة والمدعوين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبعد، فبدعوة كريمة من هذه الجمعية الناشئة، جمعية سيدي لمبارك الثقافية، نحن هنا اليوم من أجل أن نقدم ما يجب أن يقدم في مثل هذه المناسبات. وقبل أن أفتتح هذه المداخلة أحب أن أفتح قوسا أشكر من خلاله هذه الجمعية والقائمين عليها الذين أتاحوا لنا
فرصة من أجل نقل التجربة، ومن أجل تنوير الرأي العام، ومن أجل تبادل الأفكار، ومن أجل الإشادة بالمنجزات الوطنية التي تحققت في هذه الحقبة الزمنية غير البعيدة. ومن غير إطار نجتمع اليوم كما ذكرت في هذا اليوم، يوم 17 أكتوبر الذي يمثل لنا يوما وطنيا وذكرى غالية علينا، إنها اليوم الوطني للهجرة. هذا اليوم الذي أعطى فيه الشعب الجزائري من خلال مهاجريه في فرنسا، أعطى درسا آخر في البطولات، التضحيات، وفي مهر الحرية الذي كان غاليا جدا. ومن هنا لزم أن نحافظ عليه بكل ما أوتينا من قوة، ومن خلال جميع تواجداتنا، إن التواجدات الشخصية أو التواجدات المؤسساتية أو التواجدات الاجتماعية. كلفتني اللجنة العلمية للملتقى هذا الذي ينظم بعنوان أخلاقيات المجتمع الإسلامي، كلفتني بأن أحضر كلمة في البعد الوطني والبعد السياسي بمفهوم المصالحة. فنستعين بالله في ذلك ونقول أولا إننا حينما نتكلم عن المصالحة فنحن نتكلم عنها ابتداء استنادا إلى جملة من المرجعيات. أولا وقبل كل شيء المرجعية الدينية، حيث حينما نتكلم عن المصالحة نتكلم عن مرجعيتها الديني، ولا أقول عن البعد الديني لأن البعد الديني محور سوف نستمع إليه لاحقا. أقول عن المرجعية الدينية، ونستحضر في هذا الشأن نستحضر نصوصا، ونستحضر واقعا، ونستحضر تاريخا، ونستحضر عيشا كان قائما بين الرسول صلى الله عليه وسلم وبين المجتمع المثالي الأول ممثلا في الرسول صلى الله عليه وآله، وفي صحبه الكرام من جهة، وفي مكونات المجتمع الأخرى كمجتمع اليهود في يثرب مثلا، وكأهل الذمة بمصطلح الدين، وكان جميع المكونات المجتمعية التي يمكن أن نختلف معها ولكن لزاما أن نتعايش معها. أقول استحضر هذا كذلك المرجعية الدينية حينما استحضر قوله تعالى: وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما، وإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء. ويعنيني في هذا المقام، وليس مقام التفسير ولكن مقام إحدى القراءات للنص القرآني، يعنيني واو الجماعة هنا. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا. والدعوة إذن عامة للجماعة الإنسانية وللجماعة الإسلامية وللمجموعة الوطنية لوصفنا نعيش تحت سماء هذا الوطن الغالي الذي مهره آباؤنا وأجدادنا مهرا غاليا، بمعنى أننا جميعا معنيون بالتصالح مع أنفسنا وبالتصالح مع الآخر أيا كان هذا الآخر. ذلكم أيها السادة الأفاضل أن الاختلاف أبدا لا يعني الخلاف، وأن المجتمع لا ينهض إلا بكل مكوناته. لذلك فينبغي أن نتصالح أولا مع ذواتنا بتقبل الآخر وبتحمل الآخر وبالتعايش مع الآخر. كذلك حينما نتكلم عن المصالحة في مرجعيتها الدينية نستحضر آيتين أخريين. الله تعالى لم يصف بالخيرية إلا هذين الأمرين. الله تعالى يقول: والصلح خير، ويقول في آية أخرى: ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا. وهذا معنى دقيق يمكن أن نقف عليه بالقول بأن الذي يتحمل الآخر والذي يتصالح مع الآخر والذي يتقبل الآخر والذي يستفيد من تجارب الآخر هو ممن أوتوا الحكمة، وليست الحكمة بالشيء الهين أو الشيء اليسير. حينما نتكلم عن المصالحة والتصالح والتسامح وقبول الآخر نتكلم عنها أيضا
من بعد حضاري ومن بعد إنساني. فالإنسانية كما يعلم الجميع جربت الحروب سنين طويلة، وأدركت إدراكا لا تشوبه شائبة، ووصلت إلى قناعة بأن ما يؤتى بالحكمة وما يتوصل إليه بالسياسة وما يتوصل إليه بالكياسة وما يتوصل إليه بالدبلوماسية قد لا يتوصل إليه بحد السيف. نعرف في التاريخ العربي حرب البسوس، ونعرف حرب داحس والغبراء، وتعرف وعرفت أوروبا حرب 100 سنة، ويعني شهدت الإنسان. وقبل هذا عرفت الأمة اليونانية حرب طروادة. فالإنسانية في رحلتها عبر التاريخ جربت الحروب وجربت المآسي وذاقت ويلاتها، وأدركت إدراكا تاما أن الإنسان حتى يتقدم إلى الأمام عليه أن يتحمل أخاه الإنسان أيا كان الاختلاف بينهما. نتكلم كذلك عن المصالحة من مرجعية وطنية. فلا يخفى على الجميع وبيننا بعض المجاهدين ونثمن حضورهم أن الحركة السياسية غداة الثورة أي قبيل الثورة كلها أحزاب سياسية كنجم شمال أفريقيا وحركة الحريات والديمقراطية، وكذلك الأحزاب الموجودة عصائب كلها تنازلت عن مبادئها وانصهرت كلها في بوتقة واحدة هي بوتقة جبهة التحرير الوطني. وهذا نوع من التصالح ونوع من تقبل الآخر ونوع من تحمل الآخر ونوع من التعايش مع الآخر. وهذا وحده هو الذي أثمر هذه اللؤلؤة وهذه الجوهرة الثمينة التي نحياها وهي الاستقلال. حينما نتكلم عن المصالحة نذكر كذلك قول رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه لا يحل لمسلم أن يهجر أخاه فوق 3. فهذا حمل على تقبل الآخر وحمل على الاستماع إلى الآخر أيا كان هذا الآخر وأيا كان اختلافنا معه، مع مراعاة دائما أن تحمل الآخر وتقبل الآخر والتنازل الآخر لا يعني أبدا المساس بالشخصية أو المساس بالكرامة أو المساس بالثوابت أو المساس بالمعتقدات أو المساس بالمبادئ التي يجب أن نبقى أبدا أوفياء لها. ومن تلكم المبادئ طبعا العقيدة الثابتة وطبعا الوطنية الراسخة التي ينبغي أن يؤمن بها كل منا صغيرا وكبيرا. المصالحة أيها الإخوة تعني كما ذكرت ابتداء أن نتحمل بعضنا أو أن يتحمل بعضنا البعض الآخر بمساوئنا وبمحاسننا. المصالحة هي أن نتعايش، المصالحة هي أن نتقبل بعضنا. ونستحضر في هذا الشأن مقولتين اثنتين لرجلين عظيمين في التاريخ العربي والإسلامي. الرجل الأول هو الفقيه وصاحب المذهب الإمام رئيس الشافعي رضي الله تعالى عنه ورحمه، حينما يقول: رأيي صواب يحتمل الخطأ ورأي غيري خطأ يحتمل الصواب. رغم أن المسألة متعلقة بالعقيدة ومتعلقة بأغلى ما يملك الإنسان، ولكن أبقى الشافعي رضي الله تعالى عنه بفقهه الواسع وبفكره الفسيح أبقى مجال الاختلاف، وحفظ للآخر اختلافه وحفظ للآخر كرامته حينما قال: رأي الآخر خطأ يحتمل الصواب، يجوز أن يكون فيه صواب. وأستحضر كذلك إلى المجلس الموقر أستحضر مقولة لعلها للشيخ حسن البنا رحمه الله، وليصحح لي من يملك المعلومة إن كنت مخطئا، حينما يقول: لنعمل فيما اتفقنا فيه وليعذر بعضنا بعضا فيما اختلفنا فيه. لنعمل فيما اتفقنا فيه وليعذر بعضنا بعضا فيما اختلفنا فيه. وهذا إن دل على شيء فإنما يدل على أننا جميعا ومن أجل مواصلة الحياة الوطنية أو الحياة بشكلها العام لزاما علينا أن نسعى وأن نبحث عن هذه المجموعة، عن هذه المساحة المشتركة، وعن هذا القاسم المشترك، وعن هذا الممكن الذي يمكن أن تقبلني فيه وأقبلك فيه.
من أجل أن نعمل مع بعضنا في هذا الذي يمكن أن نتفق فيه. ولكن اعذرني إذا اختلفت معك في مبدأ معين أو في فكرة معينة، ما هي قناعتي، ولزاما عليك أن تحترم قناعتي، كما أنه لزاما علي أيضا أن أحترم قناعتك. وبهذا يحفظ التعايش، وهذا هو مفهوم الاختلاف. وعلينا أن نفرق بين مفهوم الاختلاف ومفهوم الخلاف، وعلينا أن نفسح مجالا للسان بدل أن نفسح المجال للغة العنف وللغة القوة وللغة الرصاص كما يحدث اليوم في الواقع السياسي المجاور لدولتنا العزيزة. حينما نتكلم عن المصالحة ينبغي أن نعتبر أن المصالحة في جميع أبعادها هي حتمية حياتية، وأن المصالحة والتسامح وقبول الآخر في جميع أبعادها كذلك هي حتمية دينية، وهي حتمية وطنية، حتى نحافظ على وطننا، حتى نحافظ على ديننا، حتى نحافظ على حياتنا في كل أشكالها. لزاما علينا أن نتصالح مع ذواتنا أولا، وأن نتصالح مع الآخر ثانيا. ولنستذكر جميعا أن هناك فكرة سائدة، وهي فكرة الصراع بين الحضارات. علينا أن نصحح هذا المفهوم بقولنا التكامل بين الحضارات. وقد يقول قائل: ما لنا وللحضارات وما أبعدنا عن هذه المفاهيم الكبيرة؟ فنقول إن الحضارات تبدأ من الأفراد، إن الحضارة فعلا تنجزها الأمم، ولكن الأمة في نهاية النهايات ما هي إلا أفراد. فليصحح كل منا هذا المفهوم، وليعمل من منطلق أنه يكمل أخاه الآخر، لا من منطلق أنه يلغيه. وهذا يدعوني إلى محاولة ذكر أنواع للمصالحة. فإذا ما أردت أن أشقق هذا العنوان، فإنه يمكن أن نقول إن ثمة نوعا من المصالحة هو المصالحة مع الذات. أعز أنواع المصالحة هي المصالحة مع الذات، وهي أن نصحح هذه المفاهيم الخاطئة في ذواتنا وفي دوافعنا وفي نفوسنا، أن نوطن أنفسنا، أن نعود أنفسنا على قبول الآخر، أن نفسح صدورنا للفكر الآخر، أن نفسح قلوبنا وصدورنا وعقولنا لأفكار الآخر أيا كان اختلافنا معه. وثمة نوع ثاني من المصالحة وهي المصالحة مع هذا الآخر الذي قد يكون فردا، وقد يكون جمعية لملا، وقد يكون مؤسسة، وقد يكون دولة، كما هو مشاهد في هذه الجهود الدبلوماسية التي تبذلها الوفود الرسمية بين الدول. فحتى تنشأ هذه المصالحات وحتى تبنى هذه الحضارات لا بد ابتداء من تصحيح هذه المفاهيم المغلوطة. هذا عن مفهوم المصالحة، وهو الشق الأول من العنوان. الشق الثاني من العنوان هو السياسة. هذه الكلمة المطاطة، هذه الكلمة التي تعني الكثير، ولكن من منطلق أننا لسنا متخصصين فيها ولا منشغلين أو مشتغلين فيها، واحتراما لأهل الاختصاص نكتفي منها بأبسط تعريفاتها، وهي إدارة الشأن العام. السياسة في أبسط مفاهيمها هي إدارة الشأن العام وحفظ المصلحة الفردية والجماعية للمجموعة الوطنية. وقد يسأل سائل وليقل: ما العلاقة بين المصالحة والسياسة؟ فنقول إجابة: إن السياسي أحوج الناس إلى التصالح، وأحرص الناس على التصالح، من منطلق أن المصالحة والتصالح يحققان الأمن والاستقرار، وهو بغية جميع الناس وبغية السياسي على وجه الخصوص.
لأن السياسي أو الحاكم أيا كان شكله له برنامج وله مخطط وله رؤية للحياة وله فكر يريد أن يطبقه في شتى مناحي الحياة، سياسة واقتصادا واجتماعا وثقافة وتربية ورياضة وما إلى ذلك. فلا يمكنه أن يطبق هذا البرنامج ما لم يتوفر له المناخ الملائم. والمناخ الملائم هو الأمن والاستقرار الذي نسهم فيه جميعا من غير استثناء. وتلكم هي العلاقة البينة الواضحة بين السياسيين. تلكم أقول هي العلاقة الواضحة بين السياسي والمصالحة التي ينبغي. حينما نقول المصالحة كما أسلفت فنحن نتحدث عن الأمن والاستقرار الذي نحن مسؤولون جميعا عن تحقيقه ومسؤولون جميعا عن توفيره، لأننا جميعا معنيون ولأننا جميعا في سفينة واحدة. فأي خرق يصيب السفينة لا يؤذي من خرقها فقط، وإنما يؤذي كل ركابها. وهنا أستحضر إلى مسرح الأحداث كذلك، والمناسبة غير بعيدة عنا. أستحضر هذه الذكرى التي ذكرها المقدم من قبلي حينما أشار إلى ذكرى المصالحة الوطنية. المصالحة الوطنية التي قال فيها الشعب قولته منذ أكثر من 10 سنين. هذه المصالحة الوطنية التي ينبغي أن ننظر إليها كمنجز وطني وكمنجز حضاري. قلت هذه المصالحة التي تحققت في ظل رئاسة الرئيس المجاهد عبد العزيز بوتفليقة شفاه الله إن شاء الله، ينبغي أن نذكر للرجال أفضالهم، وينبغي أن نعترف للناس بإنجازاتهم. قلت يجب أن نضع هذه المصالحة في موضعها الصحيح من تاريخنا الوطني. ينبغي أن نقدمها على أساس أنها منجز وطني ومنجز حضاري ومنجز ديني ومنجز إنساني بالمفهوم العام. ينبغي أن ذلكم أيها الإخوة الأفاضل، اسمحوا لي فلست معلما ولكن وجهة نظر، ذلكم أننا نجحنا فيما أخفق فيه غيرنا. ولو أن جيراننا وبعض الأوطان الأخرى استوردت تجربتنا لكان في إمكانها أن تتجنب الكثير. لذلك فينبغي أن نعطي لهذا الإنجاز حقه في التاريخ، حقه في الدراسة، حقه أن يكون كذلك لما لا يوما وطنيا تماما كيوم الهجرة وتماما، وهو لا يقل شأنا عن هذا، لأن البلاد كما يعلم الجميع في العشرية السوداء أو الحمراء سموها ما تسموها كانت على حافة الهلاك، ولكن حفظتها العناية الإلهية بجهود الرجال الذين ينبغي أن نذكر أفضالهم. وأتحدث هنا عن المصالحة وأتحدث عنها كذلك من منطلق أن نقل التجربة للجيل السابق أو للجيل الحاضر آسف هي مسؤوليتنا نحن، لأن هذه الأزمة وهذه العشرية وقعت يعني يمكن أن نقول بين 90 يعني 99. طيب جل الشباب الذين أعمارهم اليوم في 20 سنة أو 25 سنة لم يعيشوا هذا الوضع، ولذلك قد لا يدركون جيدا هذا المفهوم. لذلك فنحن مسؤولون تاريخيا ووطنيا أن ننقل لهم هذه التجربة كما نقل لنا آباؤنا تجربة الثورة التي لم نحياها ولم نراها. لزاما علينا أن ننقل لهم هذه التجربة، ولزاما علينا أن نوصفها. ينبغي أن نستذكر جميعا أيها الإخوة أننا حينما كنا نسافر إلى الجزائر العاصمة مثلا كنا نقيم 2 أو 3 ساعات في مدينة شعيبة مع الساعة 3 صباحا،
أو في مدينة قصر البخاري مع الساعة 3 صباحا نتيجة حظر التجول. ينبغي أن نستحضر إلى مسرح الأحداث أن البلاد والوطن والشعب والأرض عانوا معاناة كبيرة وذاقوا الويلات، ولكن مع شديد الأسف ليس من مستعمر غاصب أو من محتل غريب، ولكن من فتنة عمياء يصبح الحليم فيها حيران. لا يكاد المرء يستبين المسألة. لذلك فيعني بعيدا عن الخوض في السياسة ولسنا أهلا لها، ولكن كما ذكرت من المنطلق الاجتماعي ومن المنطلق الديني والوطني علينا أن ننقل هذه التجربة لأبنائنا، وعلينا أن نحدثهم عليها، وعلينا أن نضعهم في الصورة، وعلينا أن نقدم لهم الأحداث كما كانت، هذا حتى لا يقعوا فيها لاحقا، لأن هناك منهجا في التعليم هو المنهج عن طريق التعلم بالخطأ والصواب. وينبغي أن يعلم العالم كله أن الشعب الجزائري شعب كما كان شعبا ثائرا، وكما كان شعبا قويا وشجاعا واستطاع أن يحرر أرضه، هو كذلك شعب حليم، هو كذلك شعب له أنات وله بعد نظر وله استشراف للمستقبل. وبتلكم النظرة الثاقبة وبذلكم الاستشراف وبذلكم الحس الوطني والحس الديني والحس الحضاري استطاع ساستنا مشكورين أن يجنبوا الوطن ما وقعت فيه بعض الأوطان اليوم، وهذا تكرم من الله وفضل منه ومنة، وهذا جهد أيضا كما ذكرت ينبغي أن يذكر لأهله الذين صنعوه. هذا ما حضرني ارتجالا من غير ما إعداد دقيق، وهذا ما أردت أن أساهم به في هذه الدعوة التي تلقيتها من إخواني في جمعية لمبارك الثقافية. أفسح المجال لزملائي وغيري من الأساتذة حتى أضيف ما يمكن أن يضاف، مع تجديد شكري لكل الحاضرين على كرم الإصغاء. السلام عليكم. شكرا للدكتور مشري محمد عبد الناصر على هذه المداخلة القيمة والتي كانت تمس البعد الوطني السياسي للمصالحة والتسامح، وإلى بعد آخر هو بعد ديني مع الأستاذ محمد حافظ. ليتفضل مشكورا.